شوف بساعة راح تصير ب3 بالليل. باب الدقلاية الكعبة. مزرعة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سد الباب عليه. اعوذ بالله الكعبة. لا، هو ناس اسرع. خاف ليش ما تشتغل؟ خاف الزنجيل فالت. لا ايش عليها، خربت حظي الله. ماكو سيارة ما تشتغل. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من شر الشيطان. السلام عليكم، شلونكم يا اخوان؟ ان شاء الله بخير. يا اخوان ما عليكم بغير ايش لابس، لان هسه فكرت بفكره ابليس ما نفكر بيها. تدرون ايش راح نسوي؟ راح نروح لمزرعه عندنا قديمة بمكان مهجور، واخلي اتصل على المتابعين صوره وصوت، واخلي غيث يطلع من وراي بهيك شكل ويسوي اصوات وما ادري شنو. فخليكم وين الفيديو وانتم راح تعرفون كل شيء. يلا شباب تعالوا، جاهزونا يا ابطال على كابتن. شوف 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 شوف، مو تدعم هذا خطي خطي مطي. خرب شرفي اذا ابقى بالعراق. شوف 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 شوف. طف طف ال light محمد. وصلنا باب الجحيم. القوة المفرطة. يا ولد شوف هسه انا مخلي الكاميرا تلتقط انارة، شوف هسه شو سواني. اي يا ولد هسه انا اشوف هيك بالضبط، هيك الضوء يمي. شوفوا هاي هي المزرعة، هي شوفوها. شوفوا يا ولد تعالوا شوفوا، شوف النهر. هو بس النهر موضوع ثاني. شوفوا ماكو كل شيء ماكو. تخيلوا هسه يطفر لنا شيء منه. لا الكعبة. لا ماكو شيء ان شاء الله، انا متعود اجي هنا، دائما اجي هنا. تعال كوتش كوتشي، تعال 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 تعال. او هذا الباب مقفول. تعال، لا لا خلينا نطفر، خلينا نطفر، خلينا نطفر. ها ادري الحرامي جاي ومتعلي يصعب عليه فتحة الباب هذا. تعال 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 تعال، اصعد، روح اصعد. لك والله اليوم اخبلهم والله. هاك. هاي شنو؟ تفضل. تفضل. يا ولد هذا المكان متجول. شوفوا شوفوا شوف المكان، شوف يعني الفكرة مدروسة. من قلت لكم ابليس ما نفكر بيها، يعني ابليس ما نفكر بيها. هسه ايش راح نسوي؟ يمو هذا غير، شوفوا ايش راح نسوي. راح نتصل على المتابعين ونصعد وياهم فيديو، وخلى غيث يطلع من وراي يسوي حركات، يطلع من بين الاحواض، وخلي المتابعين هم يلاحظون هذا الشيء ويقولوا له اكو شيء وراك، على اساس انا ما اشوفه. انتم كمل الفيديو راح تفهمون كل شيء. يا ولد شوف هسه بين الساعة راح تصير ب3 بالليل. يلا تعالوا خلينا نسوي. هلا ابن الضعيف. هلا يا عمر، شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك. احلى نوم والله. ها؟ خايف الحكي بيناتنا، خايف يا عمري. شنو؟ خليكم قاعدين، خليكم قاعدين، اقول لك الحكي بيناتنا خايف. ليش؟ حجي شوف هسه انا قاعد بمزرعه بعيدة يعني مهجورة، و عندنا مزرعة هنا ما احواض ما سمك، كل حارس يعني يبقى 10 ايام ويطفر. جبنا تقريبا 10 حراس، 8 حراس ما يبقون. هسه حتى علس ما اعرف اسولف يا اخي من الخوف. لا لا تخاف لا تخاف، احنا وياك. ما ادري شنو السالفة، قلت لك 10 عمال جبنا حراس ما يبقون، يطفرون يوم يومين يطفرون. انا اطلع حارس، انا ما لك شغل. يمي يمي. ايه حجي والله ما ادري شنو السالفة هاي، يقولون نسمع اصوات ما ادري شنو، ما انا ما اصدق بهاي السوالف. إيه شوف شوف حجي، قلت لك، اصوات بس اسمع الصوت ما ادري شنو غريب، فقلت خلنا اتصل على المتابعين على ما صار الساعة 4:00 احكي وياهم شوية. يا ابو شنو؟ هسه انت شنو خايف؟ لا. ما خايف، بس من اسوي هيك عنده فقرات ظهري يوجعني ترى. واضح. باب اندق، لا الكعبه، الباب اندق والكعبه، الباب اندق. وشنو هون؟ الله. الباب اندق. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. شوف الشيء لو لا؟ ايه والله ما شفت، ما افهم هذا. خيال، شفت خيال. اعوذ بالله من شر الشيطان، من شر الشيطان. شي من باب إيه هذا إيه. الشيطان الرجيم، شنو؟ خليط. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. مش الطب بحلقي يا الله. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. ما جاي يتحرك. ايه. ما ادري شنو مو لو ما ادري شنو هو. مو نسيت نفسك. لا وقف وقف. اشوف مش مش لا ماك شيء. من شر الشيطان الرجيم، من شر الشيطان الرجيم، من شر الشيطان الرجيم، من شر الشيطان الرجيم. المشكلة هسه صحراء، وين اولي؟ نص صحراء هسه. ما حد يمك؟ ما حد يمه. اقول له بنص صحراء انت ايش تصير تحكي؟ اقول لك من الساعة سمع الصوت، سمع الصوت بنص صحراء هسه انا. شو ذاك؟ ها؟ لا شي. اذا اتصل عليه ايش يجيبه؟ بس والدي يدلل هذا، واخوي هم بالنجف يداوم. الباب جاي ينفتح وينسد. اي والي. الباب قسما بذات الله الباب جاي ينفتح وينسد. ترى انا والله عليك. بس شوف ايدي، شوف ايدي. ها؟ شوف ايدي، بس شوف ايدي. هذا او على عمة عيني عليك. ما ادري شنو طب حاليا. مطي ما وين مطي طب حالي. لا لا لا. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. خليني طب اشوفه شنو هو. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. فم الباب، فم الباب. ما لا بس وقف. لا لحظة لحظة لحظة. راسك مربع بس اسكت. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. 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 من شر ما خلق. والله العظيم سمعت صوت هناك. وقف لحظة. أعوذ بالله. بس اعطينا مجال. والله شر الشيطان الرجيم. مزرعة. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. سد الباب عليه. أعوذ بالله، لا الكعبة. وقف وقف. لا هو ناس. أعوذ بالله من فتحت الباب انسد. أول شيء جيبه أو مياس طعام الطعام وينك غير قل صحراء أكيد أكو منطقة طعام. بابا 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 لا اسكت. وقف وقف. اسكت. تكسرت. تركوني منه. المي. كسرت. من اشرد حتى هنا ماكو طريق. وينك؟ انت وين طلعت نبضة؟ شمينا اروح الباب من هناك انسد عليه. اخ رجلي ما اقدر بعد امشي. اخ وقعدت نوك يا ربي. لا صار ظلمة. شو ما عندك light سلاح شغل فلاش. فلاش انا نسيت. انت راسك مربع ما تذكرني صدق تحكي انت. بس الباب ذاك ساد. اي شنو؟ اعوذ بالله. شو اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. ما تشتغل السيارة. لا يا الله السيارة ما تشتغل. بابا شوف ما تشتغل. ليش بالسيارة ما تشتغل؟ يلا. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. ضرب السيارة. خاف ليش ما تشتغل؟ خاف الزنجيل فالت. لا ايش عليها، خربت حظي الله. شوف القايش ماله تحت شو اسمه. خاف البطل. بابا دير دير دير. خاف البطل. لا ما عليه البطل، انا هم مثول. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. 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 ماكو سيارة ما تشتغل. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. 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 أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. لابس حمر لابس حمر. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله سيارة تتحرك، سيارة تتحرك بيه. أعوذ بالله من شر الشيطان. جايك يمك. أخ رجلي، أخ يا عند bandage. أخ رجلي. قاعدين بصحراء احنا. أخ أخ. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. خلينا نشرد. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، اعوذ بالله. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله، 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 أعوذ بالله. ماكو طريق منه. لا الكعبة. أعوذ بالله، أعوذ بالله. أخ أخ أخ. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. طبس الباب. لا من شر الشيطان الرجيم. من اطلع الكعبة. اخ. خليك هنا انت بامان. والكعبة كمبر هنا. على خاطر ربك. أعوذ بالله. وين كمبر؟ وين انا كمبر يا الله؟ باللعبة عقلب. اشهد هنا. اقول لك ها؟ قاعد هنا. أخ. قاعد قاعد. الكعبة. من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله، أعوذ بالله. ماكو loot هنا، ماكو يا loot انا يا الله. بالك. مسح. ابقى بيه ابقى بيه لحد ما يطلع الضوء. وين اطلع الضوء؟ واكو خشبه يمك. نكبر. قول له علو ما اقول لك هسه متحول ما يبقى لنا. أعوذ بالله، أعوذ بالله. بينا شيء شو شيء. الباب أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله. ماكو حتى الباب لا تسد عليه. أعوذ بالله، أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. يا الله، يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بخت جدي، يا بخت جدي. روح لي هسه هسه اقطع الهجرة. تعال انا يم. أعوذ بالله من شر انا طرينا يسمع حساسيتك اعطيني اياها. تضحك عليه صدق انت؟ هذا عقل. جاي تضحك. لا والله هذا واحد كان لابس عباية سعودي. شفت تتابعون هسه زين شنو هذا جني؟ أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله، هذا ما اسم الله الرحمن أعوذ بالله، بالله استوى من هنا دخل على خشبات. أعوذ بالله. هاي ما يقدر يضرب. نسمع. هذا الله. وين اروح؟ وين اولي؟ انت يم. خاب بالسيارة هذا لا بدلي. السيارة ما بيها. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خاب واحد خاتل. ايش رأيك؟ اطب له احسن شيء بالسيارة وقفلها. اطب له السيارة وقفلها. ليش تقول؟ ما ترى مو وراك. إيه، شو يطلع وراه؟ وكذا مرة وقفتي. انا ما اللي ورا بالسيارة؟ والله يجيك واحد يقول اخ. شلون عندك بس اوكي. وانا شفت ايد تو ما اعرف لا لون شفته كامل. اخ طقني القواد. نعل على طقي. اخ. طق. اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله.